السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي متابعي قناة النجاح، قناة أخوكم محمد المصري، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. ليه الأمهات في الأرانب بتاكل صغارها؟ أو ظاهرة افتراس الخلفة في الأرانب. أولا، أسباب افتراس الخلفة في الأرانب أسباب كتير ومتعددة. أول سبب سوء إدارة التغذية، بمعنى إن الأم في فترة الحمل ما وصلتش إلى حد الشبع من العلف، إما لنقص البروتين في العلفة المقدمة، أو نقص الألياف، أو قلة الكمية المقدمة للأم. لأن الأم العشار بتحتاج ل 200 جرام علف في اليوم، 150 جرام بتغذي بيه جسمها، و50 جرام بتغذي بيه الأجنة اللي في بطنها. ولو كانت الأم العشار بترضع بتحتاج لعلف مفتوح عشان تقدر ترضع الخلفات، وتقدر تغذي الأجنة اللي في بطنها، وتقدر تغذي جسمها نفسه. فده سبب من الأسباب اللي بيخلي الأم بعد الولادة بتاكل أولادها. السبب الثاني هو التغيير المفاجئ باستمرار في نوع وتركيبة العلف المقدمة للأمهات نفسها. كل شوية بتغير نوع علف، كل شوية بتغير نوع علف، فده بيعمل دربكة في الجهاز الهضمي عندها، فبيخليها تاكل الخلفات بعد الولادة. وزي ما قلنا، عدم اتزان العلف المقدم للأم، خاصة نقص البروتين والألياف في العليقة المقدمة، ده بيسبب عندها ضعف في الجسم وبيخليهاش توصل لمرحلة الشبع، وده بيكون سبب في ان هي تاكل الخلفات بعد الولادة. كمان من الاسباب العطش الشديد، سواء يوم الولادة او عدم كفاية مياه الشرب طول فترة الحمل، لان طبعا الام بتفقد جزء كبير من السوائل اللي في الجسم في الحمل وفي اثناء الولاده. كمان من الاسباب اللي تخلي الام تفترس الخلفات الازعاج المستمر، خاصه الانثى البكر اللي هي اول مره تولد. لو في ازعاج ليها بصفه مستمره، عيل صغير بيقعد يلعب معاها كل شويه، في خبط ورزع في المكان اللي هي متربيه فيه او في البوكس اللي هي متربيه فيه، ده بيخليها من خوفها على اولادها تفترسهم بعد الولاده. كمان من الاسباب اللي خلي الام تفترس الخلفات ان يكون ساعة الولاده كان في اجهاد جامد على الام، فمن خوفها على اولادها بتفترسه. هي حاسه ان هي مجهده، حاسه ان هي هتموت، فخايفه. الاجهاد ده بيخليها تخاف على اولادها، فبالتالي بتاكلهم عشان خايفه عليهم. كمان من الاسباب اللي خلاها تفترس الخلفات وجود فيران كتير في العنبر اللي انت مربي فيه الارانب، ده بيولد عندها الخوف منها او من الفيران على اولادها، فبتفترسه. كمان من الاسباب الاصوات المرتفعه فجاه، خاصه يوم الولاده. كمان من الاسباب اللي خلى الام تفترس اولادها تلقيح الام وهي صغيره في السن، لسه ما وصلتش للسن بتاعها، 5 شهور في الشتاء و6 شهور في الصيف، عشان تبدا تلقح اول تلقيح للام. في بعض المربين طالما وصلت للوزن 3 كيلو يروح جاي رميها للذكر، ده خطأ. طيب، العلاج للاعراض اللي فاتت دي كلها ايه؟ او علاج افتراس الام للخلفه ايه؟ العلاج اللي انا اقول لك عليه ان انت تعالج الاسباب اللي فاتت. اذا كان في سبب منها موجود، مفيش منها سبب موجود، يبقى هحيلك على الاملاح المعدنيه في ميه الشرب. تضيف املاح معدنيه في ميه الشرب 3 ايام اسبوعيا للام اللي هي بتفترس الخلفات ديت، هيعوض عندها النقص في الفيتامينات اللي جسمها عايزه، فبالتالي مش هتفترس الخلفات. لان بعض الامهات بقى عندها نقص في الاملاح المعدنيه في جسمها، فلما بتيجي تلحس الاجنه بعد الولاده عشان تنظفهم بتستطعم طعم الدم، فبالتالي بتاكل او بتفترس الخلفه. انت لو ضفت لها 3 ايام في الاسبوع املاح معدنيه على ميه الشرب، ده ان شاء الله يظبط معاها معدل الفيتامينات والاملاح المعدنيه في جسمها، فتمتنع عن هذه العاده السيئه. لو عجبك الفيديو واستفدت منه، ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.